بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. بعد أن بين الله تبارك وتعالى في هذا سياق سورة بني إسرائيل السبب الحقيقي الذي جعل الكفار يعاندون في كفرهم على هذا النحو، وهو اتباعهم لهذا الشيطان الذي صدق عليهم ظنه، وقال الله تبارك وتعالى في الملأ الأعلى: أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. وأن الله تبارك وتعالى قال له: فاذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. هنا أيضا استئناف لضلال من ضل من هؤلاء المشركين، وصورة من صور عنادهم وبعدهم عن الحق، وهذه الصورة في التجائهم إلى الله تبارك وتعالى في وقت الشدة ونسيانهم ربهم سبحانه وتعالى في وقت الرخاء. قال جل وعلا: ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر. ربكم خالقكم رازقكم إلهكم سبحانه وتعالى. فهذا تذكير بأن هذه النعمة منه سبحانه وتعالى. يزجي، الإزجاء هو الدفع بسهولة ويسر الفلك، وذلك بما سخر الله تبارك وتعالى به من هذه القوانين والنظم في طفو الأجسام على سطح الماء، وفي هذه القوة التي قوة الريح التي بها تدفع السفن على سطح الماء. فقال جل وعلا: ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر، فلك السفن. قال جل وعلا: لتبتغوا من فضله بالسفر والتجارة ونقل البضائع من مكان إلى مكان. فالله تبارك وتعالى هو الذي هيأ ذلك، هيأ البحر لهذا الأمر، ووضع هذه القوة اللي هي قوة الريح لدفع السفن، وهي الإنسان بما أعطاه من القدرات لصناعة هذه السفن، وهو خالق هذا وهو ميسره سبحانه وتعالى. إنه كان بكم رحيما. إنه الرب تبارك وتعالى في تيسيره لكم وفي تسخيره للبحر على هذا النحو وتسخيره للريح كان بكم رحيما. هذا من رحمته سبحانه وتعالى بعباده أن هيأ لهم هذه الوسيلة العظيمة لينقلوا بضائعهم وتجاراتهم وينتقلوا عبر هذه البسيطة. ثم قال جل وعلا: وإذا مسكم الضر في البحر
ضل من تدعون إلا إياه. إذا مسكم الضر في البحر، الضرر العظيم وهو الإشراف على الغرق إذا هاجت الريح وماج البحر واغتلم، أيقن أصحابه أنه لا مخرج ولا منجى من هذا الأمر إلا بالله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: ضل من تدعون إلا إياه. ضل عنهم يعني خلاص نسوا آلهتهم التي يدعونها في اليابسة، ولم يلجأوا إلا للرب سبحانه وتعالى الإله الذي يعتقدون بأنه لا ينجيهم من هذا المأزق إلا هو سبحانه وتعالى، ويخرجهم من هذا الضرر ومن ظلمات البحر إلا هو. قال جل وعلا: ضل من تدعون إلا إياه، يعني عندهم يضل هذا، ينسون آلهتهم. قال جل وعلا: فلما نجاكم إلى البر أعرضتم. إذا لما استجاب الله تبارك وتعالى دعاءكم والتجاءكم إليه، وهذا من رحمته سبحانه وتعالى أنه يجيب المضطر، كما قال جل وعلا: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله. فلما نجاكم إلى البر، مستجيبا لتضرعكم ودعائكم إليه سبحانه وتعالى، قال جل: وأعرضتم، أي عن الله تبارك وتعالى. والإعراض هو إعطاء العرض وديت، كأنه يمر لم يدعو الله تبارك وتعالى إلى هذا الضر الذي كان فيه وينسى هذا. قال جل وعلا: وكان الإنسان كفورا. طبيعة الإنسان هذا، طبيعة الإنسان الكافر معرض عن الله تبارك وتعالى، كفور شديد الكفر. فإنه هنا الكفر، أصل الكفر الستر والتغطية، يعني يستر ويغطي نعمة الله تبارك وتعالى ويجحدها وينسى هذا، وهذا يعني جحود عظيم. قال جل وعلا: وكان الإنسان كفورا، جاحدا ناسيا لإنعام الله تبارك وتعالى إفضاله، وناسيا لهذا اللجء الذي التجأ به إلى الله تبارك وتعالى، وكيف أنجاه الله عز وجل، لكنه ينسى هذا ويكفر نعمة الله تبارك وتعالى، لا يشكر الله تبارك وتعالى ولا يذكر هذه النعمة لله تبارك وتعالى. قال جل وعلا: فأمنتم أن يخسف بكم جانب البر. هل بالسلامة من الهلاك في البحر يكون الإنسان آمنا من سخط الله تبارك وتعالى وعقابه؟ هل البقاء على اليابسة أمن من العقوبة؟ فإن هذه اليابسة يستطيع الله تبارك وتعالى أن يعني يخسفها، الخسف، هبوط هذه الأرض التي تظنها يابسة وأنكم في منجأ عن هذا، أن يصيبكم غضب الله تبارك وتعالى وعقابه على اليابسة. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا من فوقكم وأنتم في البر، فيرسل عليكم حاصبا، عذاب من فوقكم يحصبكم، والحاصب من الحصباء يعني حجارة تنزل عليكم من السماء، ثم لا تجدوا لكم وكيلا. يعني إذا أراد الله تبارك وتعالى أن يعاقبكم هذه العقوبة فخسف بكم البر الذي أنتم عليه، أو أصابكم بعذاب من فوقكم، من الذي يتوكل شؤونكم ويستطيع أن يدافع عنكم ويدفع يعني عقوبة الله تبارك وتعالى عنكم؟ ثم لا تجدوا لكم وكيلا، وكيلا يتوكل بكم، يتولى شؤونكم ويدفع عنكم يعني عقوبة الرب تبارك وتعالى. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى؟ أم هل تأمنون أن يعيدكم الله تبارك وتعالى تارة أخرى، يجعل لكم يعني حاجة وديت وأمر لا بد أن تركبوا البحر مرة ثانية في تجارة أو في غيرها، فيعيدكم بأن تنشأ لكم يعني رغبة وحاجة إلى ركوب البحر مرة ثانية، الذي ظننتم أنكم بعد أن أصابكم الهلاك فيه ودعوتم الله ونجاكم إنه انتهى الأمر، ممكن أن تعاد فيه مرة ثانية. أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم. هذه المرة يرسل عليكم قاصفا من الريح، الريح القاصف التي تقصف كل شيء، فيغرقكم
بما كفرتم أي بكفركم، فإنكم كفرتم بالله تبارك وتعالى عندما دعوتموه وأن جاءكم لم تذكروا هذا لله تبارك وتعالى ولم تعرفوا نعمة الله عليكم، ثم لا تجدوا لكم علينا به تبعا. ثم إذا حل بكم عقوبة الله على هذا النحو وأغرقكم الله تبارك وتعالى لا تجدوا لكم علينا به تبيعا، أي متابع لهذا الأمر ومطالب لكم بتعويض، مطالب لكم بحق لهذا الغرق، فإن الله تبارك وتعالى أغرقكم سبحانه وتعالى بما كفرتم، ولا يستطيع أحد أن يرد أمر الله تبارك وتعالى عنكم أو أن يطالب لكم بحق عند الله، وليس لهم حق، لأن الله تبارك وتعالى إنما أغرقهم سبحانه وتعالى بكفره. ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. ثم قال جل وعلا: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. هذا تذكير من الله تبارك وتعالى بإنعامه وإفضاله على بني آدم. بني آدم أولاد آدم، آدم النبي صلى الله عليه وسلم أو البشر جميعا، الذي خلقه الله تبارك وتعالى من طين هذه الأرض بيديه سبحانه وتعالى، وجعل كل هذه البشر من ذريته. ولقد كرمنا بني آدم، تكريم بصنوف عظيمة من التكريم. أول هذا التكريم أنه أمره سبحانه وتعالى بالسجود لآدم، سجود الملائكة كلهم لآدم، وهذا تكريم للذرية كلهم في شخص هذا الأب الذي كرمه الله تبارك وتعالى هذا التكريم. كذلك من هذا التكريم قبل هذا خلق الله تبارك وتعالى آدم من طين هذه الأرض بيديه سبحانه وتعالى، ثم خلقه في السماء، ثم إسكان آدم في جنة الخلد وإخباره بأنها له، وبعد ذلك لمن أطاع من ذريته بعد أن أهبطه الله تبارك وتعالى إلى هذه الأرض بمعصيته. كذلك من هذا التكريم تكريم الله تبارك وتعالى لآدم بأن من عليه بعد المعصية بالتوبة والاستغفار والرجوع إلى الله تبارك وتعالى. ثم بعد ذلك لما أن أهبط الله تبارك وتعالى آدم لهذا الأرض، الله تبارك وتعالى سخر له ما في الأرض كلها وسخر له ما في السماء. فالأرض التي جعلها ممهدة له، التي أرساها الله تبارك وتعالى بالجبال، التي شق فيها الأنهار، التي أنبت فيها النبات، التي أنزل فيها الماء، أمور عظيمة، نعم هائلة من نعم الله تبارك وتعالى لا يستطيع البشر أن يحصيها كلها من إنعام الله تبارك وتعالى وإفضاله على أولاد آدم. ولقد كرمنا بني آدم بصنوف التكريم وحملناهم في البر والبحر. هذا من التكريم كذلك، أن جعلهم الله تبارك وتعالى محمولين على غيرهم، فمحمولين في البر على صنوف الحيوانات، ثم بعد ذلك صنوف الآلات على الإبل والحمير والبغال والخيل، هذه خلقها الله تبارك وتعالى لهم، كما قال جل وعلا: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الأنعام قال تبارك وتعالى: وعليها وعلى الفلك تحملون. فعلى الأنعام وعلى الفلك كذلك حملنا الله تبارك وتعالى. ثم قال: ويخلق ما لا تعلمون، من هذه الوسائل التي يركب، التي جعلها الله تبارك وتعالى مسخرة للركوب. قال: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر بالأنعام والآلات، والبحر بهذه السفن. قال جل وعلا: ورزقناهم من الطيبات في المآكل والمشارب والملابس والمناكح، كل هذه رزق من الطيبات. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فضلهم الله عز وجل على كثير من خلقه تفضيلا عظيما جدا لهذه الأنواع من أنواع التكريم. كثير ممن خلقنا، ما قال على كل من خلقنا، وذلك أنه قد يكون هناك خلق من الخلق الله تبارك وتعالى أفضل من خلق البشر.
الصحيح أن الملائكة خلق أعلى، يعني أصلا وأرومة وقياما فيما أقامه الله تبارك وتعالى فيه من العمل الصالح. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا، وهذا تذكير بهذه الإنعام العظيم من الله تبارك وتعالى على آدم وذريته. ثم أخبر سبحانه وتعالى بالمآل فقال: يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. هذا تكريم بني آدم الكل، هذا للجميع، لمؤمنهم وكافرهم كرمهم الله تبارك وتعالى، يعني هذا التكريم ورزقهم بهذا الرزق العظيم للجميع. ثم بعد ذلك المآل، قال جل وعلا: يوم ندعو كل أناس بإمام. هذا يوم القيامة، كل أناس، كل مجموعة من الناس بإمامهم رسولهم الذي أرسل إليهم ليدعوهم، وكذلك بإمامهم بكتابهم الذي أمروا أن يعني يتبعوه. ليكون هذا شاهد عليهم وحكم عليهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن: والقرآن يعني حجة لك أو عليك. وقال جل وعلا: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. وقال جل وعلا: ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله. فالله تبارك وتعالى سيدعو كل أناس بإمامهم. قال جل وعلا: فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. أي أن الناس ينقسمون إلى قسمين، فمنهم اللي هم أهل اليمين من يؤتى كتابه بيمينه، كتابه كتاب أعماله بيده اليمنى، وهذا للتكريم. قال جل وعلا: فأولئك، والإشارة يعني للبعيد تكريما لهم، يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. يقرؤون كتابهم قراءة سرور وحبور وفرح بما فيه، كما قال تبارك وتعالى: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرأوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. فهؤلاء أهل اليمين الذين يؤتيهم الله تبارك وتعالى عندما تتطاير الصحف، يأخذون يعني كتابهم بأيمانهم. فمن أوتي كتابه بيمينه أعطي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. الفتيل هو هذا الخيط الرفيع الذي يكون في بطن النواة. نواة التمر يكون عليها النواة يكون عليها غلاف ويكون فيها فتيل، خيط في عند شق النواة. فهذا لو أنه أدى هذا الجزء اليسير من العمل الصالح، من عمل صالح، فإن الله تبارك وتعالى لا يظلمه، بمعنى أنه لا يحذفه ولا يخليه، بل يكتبه الله تبارك وتعالى له ويحاسبه عليه ويأجره عليه. وهذا من إتمام نعمة الله تبارك وتعالى وفضل الله على عباده المؤمنين، أنه لا يضيع لهم يعني مثقال ذرة من الخير، كما قال تبارك وتعالى: إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤتي من لدنه أجرا عظيما. فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ومن كان في هذه أي في هذه الدنيا أعمى أي عن الحق، عمي عن الحق ولم يره، فهو في الآخرة أعمى تطمس بصيرته كذلك، أعمى عن الصراط إلى الجنة وأضل سبيلا. وذلك أن سبيله عياذا بالله إلى النار، فسبيله ضال ومأخوذ به إلى نار جهنم عياذا بالله. والعمى هنا عمل قلوب وليس عمل بصر، كما قال تبارك وتعالى: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
فهذا العمل حقيقي. وإلا فعمل البصر قد يكون مع عمل البصر نور القلب وإشراقه وهدايته، فيكون مهدي إلى الصراط المستقيم. وأما من عمي قلبه فإنه لا يفيده أن تكون يعني عيناه مفتوحتان، ما ينفعه هذا، لأنه يعني القلب خلاص موصل عن الهداية. ومن كان في هذه أعمى عن الحق فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. ثم وجه الله تبارك وتعالى خطابه للرسول صلوات الله والسلام عليه، وفيها بيان يعني اجتهاد هؤلاء الكفار حتى في صد النبي عن الحق، وفي محاولة صرفه بكل سبيل عن هذا الحق. وهذا كله سياق بيان تعداد جرائم هؤلاء الكفار. انظر يعني عماهم عن الحق إلى هذا النحو، بل اجتهادهم في حرف النبي وصرفه يعني عن الحق. قال جل وعلا: وإن كادوا لا يفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. فانظر إلى أي حد بلغ إجرام الكفار ومحاولتهم كل المحاولة أن يصدوا عن سبيل الله، حتى إنهم حاولوا هذا مع الرسول الذي أرسله الله تبارك وتعالى وثبته على الدين. قال: وإن كادوا لا يفتنونك عن الذي أوحينا إليك. وهذا يبين إلى أي حد هو حرصهم وجدهم واجتهادهم في تحويل النبي عن طريق الحق. وذلك أنه كانوا مرارا ما يأتون النبي صلى الله عليه وسلم ويقول له: بس نحن مستعدين أن نسمع إليك ولكن اصرف هؤلاء عنا. كيف نجلس مع عبيدنا ورقائنا؟ ادفعهم عنا لا يشترئون علينا. قالوا: يشترون علينا إذا استمعنا لك على هذا النحو. وكان هذا نوع من المحاولة مع الرسول صلوات الله والسلام عليه يجذبوه إلى شيء قليل من طرفهم، أن يجلس إليهم، أن يستمع لهم لعلهم أن يهتدوا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم حريصا على أن يهتدي الناس بكل سبيل صلوات الله وسلم، بل كان يشق عليه أعظم المشقة انصرافهم عن الحق، كما قال جل وعلا له: لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. وقال: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، كما قالوا: ائت بقرآن غير هذا أو بدله. قال جل وعلا: وإذا لاتخذوك خليلا، لو أنك وافقتهم على شيء مما يدعونك إليه خلاص يتخذونك خليلا، فيخاللونك ويصادقونك على هذا النحو. والحال أنهم ليست خصومتهم وعداوتهم مع الرسول صلوات الله وسلامه عليه، وإنما عداوتهم مع الحق الذي جاء به النبي صلوات الله وسلامه عليه، كما قال الله تبارك وتعالى لرسوله: فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. جحودهم بآيات الله تبارك وتعالى. وإلا فإن النبي قبل أن يأتي بهذه الرسالة كان عندهم هو الصادق وهو الأمين، ولم يكن هناك خصومة بينهم وبينه، ولذلك كل كراهتهم إنما هو لهذا الحق الذي جاء به. يريدون أن يحولوا النبي ويصرفوه عن هذا الحق ليكونوا في النهاية ليتخذوه في النهاية خليلا له. وإذا لاتخذوه خليلا. قال جل وعلا: ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. ولولا أن ثبتناك على الحق وألا يتنازل لهم عن شيء، حتى مجرد أن يجلسوا معه مجلسا خاصا دون أن يكون معهم هؤلاء الذين يحتقرونهم من عبيدهم ومن أرقائهم وممن يستصغرون شأنهم. ما وافقهم النبي صلى الله عليه وسلم على هذا، وقال له الله تبارك وتعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم.
تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقال له الله تبارك وتعالى: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين وكذلك فتنا بعضهم ببعض. قال جل وعلا: وكذلك فتنا بعضهم ببعض، الأغنياء بهؤلاء الفقراء، ليقولوا هؤلاء من الله عليهم من بيننا. قال جل وعلا: أليس الله بأعلم بالشاكرين؟ فهؤلاء كان هؤلاء الكفار مفتونون يقولون يعني لو كان هذا الدين حقا وخيرا ما سبقنا إليه العبيد والأرقاء وهؤلاء بادي الرأي منا الذين يعني لا رأي لهم، أما نحن أهل الحجة وأهل العقل كيف نحجب عن هذه الحداية؟ هؤلاء الذين من الله عليهم من بيننا. قال جل وعلا: أليس الله بأعلم بالشاكرين؟ قال جل وعلا: ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذن لو أنك يعني ركنت إليهم في يعني شيء قليل، ومثل هذا اللي هو أن يعني يجعل لهم مجلس خاص، أو أن يجعل النبي وجهه لهم ويترك يعني هؤلاء ويطرد يعني هؤلاء الفقراء عنه. قال جل وعلا: إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات، يعني عذابا مضاعفا في الحياة وعذابا مضاعفا بعد الموت. وهذا لأنه كلما شرف الإنسان وعلى قدره كلما كانت يعني الذنب أعظم، يصير يتعاظم الذنب بتعاظم المنزلة، كما في قول الله تبارك وتعالى لنساء النبي: يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. يضاعف لها العذاب ضعفين للمنزلة والمكان التي يعني هي فيه، فإنه إذا عوقبت امرأة من نساء المؤمنات على معصية من المعاصي فإن هذه المعصية مثلها إذا وقعت من نساء النبي التي لهن هذه المنزلة فإنها يعني تعاقب ضعفين من عقوبة الأخرى. قال جل وعلا: إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا، لا تجد هناك من ينصرك علينا. والنبي صلى الله عليه وسلم يعني حاشاه صلى الله عليه وسلم أن يتزل قدمه، بل هو المعصوم بعصمة الله تبارك وتعالى والمؤيد بوحي الله تبارك وتعالى. ولكن هذا الخطاب لبيان إذا كان النبي نفسه يخاطب بمثل هذا الخطاب فلا شك أن يعني غيره من طريق الأولى والأحرى، فإن يعني الله تبارك وتعالى يؤاخذ بالذنب ويعاقب به، وأنه لا بد من الاستقامة على أمره جل وعلا. ثم أخبر سبحانه وتعالى أيضا في السياق بيان شدة عناد هؤلاء الكفار ومحاولتهم صرف النبي بالتهديد، يعني أرادوا أن يصرفوه بالوعيد وبالترغيب، حتى الترغيب في أنه ممكن يهتدوا وممكن يدخلوا معه في هذا الدين، وهنا كذلك بالتهديد ومحاولة يعني إزالة النبي عن وجه الأرض. وهذا كله السياق في بيان يعني شدة معاندة هؤلاء الكفار للحق وإصرارهم على ما هم فيه من الشرك والعناد لله تبارك وتعالى، وهذا هو صنيعهم مع الرسول صلوات الله والسلام عليه. نكتفي بهذا ونأتي إن شاء الله إلى تمام هذا السياق في الحلقة الآتية إن شاء الله. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.